كهكهة للضحكات، جلجلة الأمنيات، زقزقة للعصف، طبطبة حتى تدق دق. فرفشة على الناس بتبان، لعلع أنوار والوان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النهاردة بقى جاية لكم بفيديو جديد يا حبايبي، بس قبل ما نبدأ عاوزاكم تكسروا زرار اللايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا شعار الجرس وتختاروا الكل. ويلا بينا نبدأ فيديو النهاردة بقى زي ما انتم شايفين كده. جاية بأكلة، كل أكلة جميلة، اللي هي الفاصوليا الخضراء زي ما واضح قدامكم. طيب هنعمل ايه انا بعمل ايه دلوقتي بقطع الفاصوليا. طبعا الفاصوليا الخضراء المعروف ان هي بتتغسل، بتتنضف وبتتقطع وبعد كده بتتغسل وبتتصفى. لا، انا طريقتي ان انا بنضفها كويس جدا، طبعا من الحته من فوق، من الحته من الشمال، من الحته من تحت. طبعا الكلام دوت يعني للبنات اللي هم لسه جدد في الطبخ وكده، صغيرين. وطبعا امهاتنا وانا عارفه ان كلكم شطار، بس بحب اضيف معلومه زي دي بسيطه للي هم لسه ما يعرفوش حاجه. المهم بنشيل حته من فوق وحته من تحت، وبنشيل الحته الرفيعه اللي بتبقى في الجنب بتاع الفاصوليا، وبعد كده بغسلها كويس جدا وبصفيها. وبعد كده زي ما انتوا شفتوا، باخد شويه شويه على حاجه، على بلانش، على طبق، على اي حاجه، وبقطعها بالسكينه اسرع وشكلها كمان بتبقى حلوه قوي. وبعد كده بحط عفوا بحط في الحله فصين توم مفرومين. انا كل ده بوريكم انا عملت ايه في الاول. بعد كده بحط فصين توم مفرومين ومع شويه زيت، بيتحمروا كويس جدا، بس ما يتحمروش يبقوا محمرين، لا يبقوا مصفرين، ياخدوا اللون الاصفر اللي هو الذهبي. وبعد كده بنزل عليهم بالطماطم المتسبكه، بقعد اشوح فيهم زي ما واضح قدامكم كده بالظبط. طبعا يبقى الخضار متصفي ومتقطع. انا دلوقتي بنقل علشان يعني استعمل العين الكبيره عشان تبقى درجه الحراره عاليه وتطلع لي السوى او التشويحه اللي انا محتاجاها. هفضل اشوح فيها كده لغايه ما احس ان هي بقت لونها اخضر، اللي هو اللون الاخضر، اكنها كده انت بتديها طعم اكتر من طعمها. هفضل اشوح فيها كده. اقول لكم كده هي كده يعني بقت خلاص تقريبا قربت تخلص. المقطع بتاع الرز ده والمقطع بتاع البتنجانة هقوله لكم كده بس شوية، عشان هو جه قبل، يعني هو جه بعد ما انا الرز زي ما انتوا شايفينه كده بقى خلاص هيستوي، وهطفي عليه شوية وهتشوفوه معايا. اقول لكم خلاص استوى المقطع بتاعه بقى شوية، وهيجي اوريه لكم، هتشوفوا معايا دلوقتي. يعني دلوقتي ما هو شغلت البوتاجاز على ميه عشان تغلي، عشان ازود بيها ايه الفاصوليا. طيب في ناس كتير جدا بتستخدم الكتل. انا اولا انا مش هكدب عليكم واقول لكم انا عندي كتل، لا انا ما عنديش كتل، بس انا مش حابه ان انا يعني مش حاطه في دماغي حتى ان انا هجيبه، لسبب واحد، لاني بحب ان انا استخدم يعني الميه تبقى نازله من على البوتاجاز، لان بسمع كده وبصراحه جربت الميه. يعني انا امي عندها كتل وجربت طعم الميه فيه. ما حبيتهاش زي طعم الميه اللي بتبقى مغليه على البوتاجاز. مش عارفه بقى كلكم زي كده ولا انا، اكيد في زي، يعني اكيد بيبقى في فرق بين طعم الميه اللي على البوتاجاز وبين طعم الميه اللي في الكتل.
دلوقتي بقى خلاص الفاصوليا تقريبا كده خلصت. بصي بتشكشك ازاي، تاخد طعم الفاصوليا من القوطة. او قطعت لها قرن فلفل حامي وقرن فلفل رومي وبصلاية مكعبات صغيرة جدا. بعد كده لما التسبيكة طبعا فكت، حطيت عليها الفاصوليا وقعدت اقلب فيها زي ما انتوا شايفين برضو كده. بوريكم شكلها، بس هو البخار بتاع الحلة بيطلع على الكاميرا. دلوقتي بقى البتنجان الرومي. البتنجان الرومي اللي هو بابا غنوج، يعني هنعمل بيه بابا غنوج. هنعمله ازاي؟ انا عندي يعني انا او اكتشفت او لاحظت، يعني زي ما انتوا تسموها، البتنجان الرومي عايزاه يطلع معاكي طعمه حلو جدا ويتاكل كده، ما يتسابش فيه حته في الطبق. تحطي له شويه فلفل اسود وشويه ملح. ايه تاني يا نوسة؟ طحينه. طحينه كميه محترمه تبقى مكفيه شويه يعني. بعد ما بتنضفي البتنجانه تحب تغطيه بالطحينه. ايه تاني؟ فصين توم مفرومين. ايه تاني؟ ليمون. الليمون بيدي طعم تحفة للبتنجان للبابا غنوج. واخر حاجة فلفل قرن حامي متقطع صغير جدا، وتاكله بألف هنا وشفا. كده برضو انا بوريكم ان انا شكلها بقى عامل ازاي، بس للاسف البخار بتاع الحلة بيطلع على الكاميرا. دلوقتي بقى خلاص، لقيتها ان هي خلاص بدأت، خلاص بقى بدأت تديني بقى التشويحة اللي انا محتاجاها، اللي انا حسيت ان هي خلاص. وخلي بالكم ان هي بتاخد كده برضو سوا وانا بحمر يعني، وانا بشوحها كده في شوية القوطة في التسبيكة بالفلفل بكده، بتاخد السوا بتاعها نص يعني. هي شوية صغيرين تولع عليها تلاقيها استوت على طول، ما بتاخدش يعني، خلاص خدت نص السوا بتاعها كده. بقول لكم انا فرحانة، انا كنت فرحانة جدا ان انا قربت اخلص. وهقلبها دلوقتي واغطيها واسيبها. بس طبعا نخلي بالنا ان الفاصوليا الخضراء بالذات ما بتبقاش حلوه لو اتهرت او تستوت زياده عن اللزوم. انا بحب ان انا اكلها وهي فيها التكه اللي هي عن الأرق يعني، اللي هي ما تبقاش مستويه قوي ولا طبعا نيه. دلوقتي بقى المقطع بتاع اللحمه. النهارده هعمل لكم لحمه بطريقه جديده جدا هتعجبكم جدا. مش عارفه مالي النهارده، هتعجبكم جدا و... وهتدعوا لي عليها. بس انا عايزاكم تجربوها. هتطلع لكم زي اللحمه المشويه بالظبط. اول حاجه حطينا شويه زيت في الطاسه، وبعد كده كنت مقطعه بصلايه حلقات وقرن فلفل حامي او رومي. هفضل اشوح فيهم كده لغايه يتبلوا، مش يصفروا ولا يحمروا، لا يتبلوا، تحس ان البصله اتبلت. إيه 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 دبلت دبلت. طب بعد كده يا نوسة هتعملي ايه؟ ه- ه- هحضر طبعا، تبقى عندي اللحمه جاهزه مشطوفه. على فكره يا جماعه، من الحاجات اللي انا قابلتها وسمعتها واتاكدت منها، ان اللحمه لما بتستخدميها بتشطفيها شطفه بسيطه جدا، ما نفضلش نشطفها كتير جدا تحت الميه، علشان بتفقد من قيمتها الغذائيه. انا كده بقول لكم خلاص كده هي الدرجه دي المناسبه. بصي البصل طقطق من بعضه يعني، هتلاقي كل بصلايه طلعت من بعضها زي ما انتوا شايفين كده حبايبي. لكم استنوا بقى عشان ايه هجيب اللحمه. انا دلوقتي حطيت اللحمه. آه طبعا هي نوع اللحمه دي اللي هي القطع، مش صواني ولا بفتيك ولا اي حاجه، قطع.
زي ما انتوا شايفين كده. هقعد اشوح فيها لغاية ما تديني الدرجة اللي هي دي. طب يا نوسة، حطيتي عليها ايه؟ حطيت عليها شوية فلفل اسود وشوية بهارات وشوية بابريكا وشوية زعتر مطحون. دلوقتي انا بوريكم منظرها وهي خدت البهارات وبتتشوح، وزودت لها المية كمان. طبعا المية ما تبقاش مغطيها قوي، علشان يعني الحتة اللحمة اللي انا جايباها دي مش محتاجة سوا كتير. بصوا بقى، انا دلوقتي هحتاج ان انا هقطع بطاطس واحطها فوق اللحمة عشان تستوي معاها. فقبل ما مقدار المية اللي انا حطيته من شوية ده يخلص بشوية قد اللي انتوا شايفينهم دلوقتي بالظبط دول، هضيف بقى الخضار اللي انا عايزاه يستوي مع اللحمة والشوربة بتاعتها تشرب فيهم هما الاتنين. انا دلوقتي طبعا اللحمة خلاص بتاعتي استوت، او استوت او يعني فاضل لها سنة صغيرة على سن تكمل سواها مع البطاطس. دلوقتي بقى انا دلوقتي محضرة بطاطس متقشرة ومغسولة ومتقطعة. بغسلها قبل ما اقطعها حلقات زي ما انتوا شايفينها، عشان انا محتاجة النشا اللي في البطاطس دي. انا مش بغسلها بعد ما اقطعها حلقات. فكده هفضل ارصص فيها زي ما انتوا شايفين حلقات كده كده كده، عشان يبقى شكلها في الاخر هتشوفوا معايا شكلها يبقى حلو وتفتح النفس، ويعني بتخلي الاطفال بالذات بتحبها. ملحت اللحمة علشان مش هعرف اوصل لها تاني بعد ما البطاطس تستوي، وبعد ما احط البطاطس مش هعرف احط للحمة الملح بتاعها. يبقى هي اتملحت كويس جدا وطعمها اللي هو ولا ملحة ولا دلعة ولا حدقة. هنا معايا شوية بابريكا، هوزعهم زي قدامكم كده على البطاطس كلها، نسبة تديني شكل حلو وفي نفس الوقت طعم حلو برضو. طيب هعمل ايه تاني؟ مش هعمل اكتر من كده حاجة. هجيب الغطا اللي هغطي بيه الطاسة بتاعتي او الطاجن بتاعتي او الحلة بتاعتي، سوا شوفين انت ممكن تعملي الوصفة دي في ايه، وتروحي مغطياها وسايباها، بس ودنك معاها او تاخدي بالك منها علشان ما تلاقيش مقدار المية خلص والاكل واللحمة تتحرق من تحت. اول ما تلاقيها خلاص عوجتي الطاسة سنة صغيرة كده ومفيش حاجة في جنبها مرقة بتاعت اللحمة، خلاص كده استوت، وتدفع عليها وبالهنا والشفا. هنا بقى المقطع بتاع الرز. اول حاجة حطيت مادة دهنية، هحط اللي هي سمنة بلدي او زيت، بس انا حطيت سمنة بلدي، معلقة سمنة بلدي ومعلقة زيت، وبعد كده بخليهم يسخنوا شوية، وبعد كده احط الشعرية. الرز برضو فيه تكات مهمة جدا، لو عملتيها هتضمني ان الرز يطلع معاكي مفلفل يتاكل سخن كده، ولا حاجة جنبه، ممكن تاكليه لوحده. دلوقتي بوريكم ان الشعرية وصلت لدرجتها دي. الدرجة دي بالذات بتبقى حلوة قوي، او افتح سنة، اغمق عن كده ما ينفعش. بعد كده ببقى محضرة معيار الرز اللي انا هستخدمه وغسلاه وسايباه بيتصفي. اول ما الشعرية توصل للون اللي احنا شفناه من شوية، نضيف الرز، نقعد نحمر فيه لغاية ما يبقى في خرشفة فيه كده، مخرشف في الحلة. بعد كده بنزود مقدار المية اللي احنا المناسب بتاعنا زي ما انتوا فوق وش الرز بعقلة صباع. وبكده نكون خلصنا فيديو النهارده. ما تنسوش بقى يا حبايبي تحطوا له لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا شعار الجرس وتختاروا الكل عشان اي فيديو ينزل يجيلكم اشعار بيه.
اكتبوا لي تعليق حلو زيكم، وتستنوني في فيديو جديد. مع الف سلامه.